الخطوبة ديال زمان. الحاجة. والحاجة. انا مولاي احمد. نعم. عيط الله يرضي عليك الهدى واجي وراني بغيتكم. اييه نعيط لها. هدى بنتي هدى، اجي تكلمي لباك. نعم مولاي احمد. جلسوا جلسوا نهضر معاكم في واحد الموضوع. اجلس. الله يسمعنا اخبار الخير. ما كاين غير الخير الحاجة. المهم اليوم الحاج قاسم راه داز عندي للمحل وبغى يتناسب معايا وطلب مني بنتنا هدى لولدو سليمان، وانا راني وافقت. ولد الحاج قاسم صنايعي كبير عندنا في القصريه الشرابليين، وهما عائلة الله يعمرها دار. اييه مولاي احمد، حتى مرت الحاج قاسم كنتلاقاوها انا وهدى في الحمام، الله يعمرها دار. ايوا المهم انا قلت اللي عندي، خاصني نسمع من عندكم باش نجاوب الناس. اشنو قلت يا بنتي يا هدى؟ انا السكوت علامة الرضا مولاي احمد، وزيدون من مور ما وافقتي انت حنا ما بقالنا ما نقولوا. وهاك هاد البركة الحاجة، هاك باش يجيو العيالات ديري معاهم اللازم وما تحشميني شي مع الحاج قاسم. كون هاني يا مولاي احمد من ذاك الناحية، الله ودي يا ليلي يا ليلي بني. والله يرضي عليك الحاجة. والخطوبه ديال دابا. بابا ماما عندي لكم واحد الخبيرة، واحد ال beau gosse شافني في تيك توك عجبته عجباتو la taille ديالي وقال لي نجي نخطبك. ونشوف كي دايرة بنتي. ها انت يا ماما شوفي على beau gosse، تبارك الله beau gosse خيار. وشنو تيخدم بنيتي؟ وهو دابا قال لي راه ما خدامش، ولكن عنده 50 K في تيك توك و30 K في انستغرام، ويلاه دار واحد la chaîne يوتيوب راه عاد بدا فيها، خاصو غير واحد شوية ديال الصبر ويوقف على رجليه. قناة في اليوتيوب دير بابا السيمو السايح تفرج فيه، تيدير سكيتشات واعرين. سكيتشات. واخا راني ما فهمتش في هاد التجارة ديالو مزيان، ياك بعدا غير هو قد المسؤولية. لا لا بابا قد المسؤولية، راه admin ديال واحد ال groupe في الفيسبوك فيه 100,000 واحد. 100,000 واحد تبارك الله. وكيفاش admin بنيتي؟ يعني هو المدير تماك كيحكم فيهم كاملين. اياه هو المدير. ايوا قولي له يجي هو وعائلته بنيتي باش نشوفوه. لا بابا انا غادي ندير لك معاه appel vidéo دابا تشوفوه هو وعائلته. اييه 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 ما فيها باس نشوفوه في الفيديو. سيمو كبيده هو بابا بغى يهضر معاك. هاك.